السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم غير جديد، نتوما طلبتوا منا وحنا نكونوا ان شاء الله في حسن الظن تاعكم. demandيتو منا بزاف les commentaires، وكان عندنا عارض وكان عندنا طالب بزاف les tables cuisine تاع les six chaises. Table cuisine هذه تاع six chaises هذه مخدومة في الترك، حنا ما خدموها الله يبارك من الطالب تاعكم، كان عندنا ال quantité كبيرة الله يبارك ما شاء الله. هذا الوقت عاودنا جبناه لكم طالب كيما نقول لك ال clients تاعنا. جبنا لكم table six chaises plusieurs couleurs، six chaises bien finies، la finition ما شاء الله، made in Turquie toujours، صنع كيما يقول لك تركي. واش راح نقول لكم، نتوما demandيتو منا، هي فيها بزاف les couleurs. طابله هذه فيها متر و60 كي تصغر واللي فيها متر و10. شوف la finition ما شاء الله، الله يبارك، هاي la finition كي تصغر. زيد نوريكم notre table هذه café، table café. Les clients تاعنا اللي demandاو من عندنا، حنا واش درنا؟ سينا كيف نديرو possible تاعكم، حبينا نلبوا العرض تاعكم والطالب تاعكم. رانا toujours معكم هنايا في وسمو هذه درنا لها السومه كالعادة 36، وساعدنا les clients فرحوا بها وفرحنا بزاف عائلات. حنا واش نقول لكم، نتوما طلبوا هي توصل لعندكم. اثاث ثقة toujours في الخدمة. عيطونا في التليفون، abonnيو معنا، اتصلوا بينا، كل حاجة يوصل لعندكم حتى الباب داركم. انت ما تجيش ما dérangيش روحك، حنا ان شاء الله باذن الله منا على هذا السمانه راح نولوا نخدموا، نجي ليك ما تعياش كاع، اتصل يوصل كل حاجة لباب دارك. واش راح نقول لكم، اثاث ثقة كما عودتكم، اتصلوا بنا، abonnيو، سلام.